السلام علیکم. آج انشاءاللہ سورۃ الانشقاق کو پڑھیں گے اور اس کے الفاظ تلفظ کو سیکھ کر ادا کرنے کی کوشش کریں گے. تو آئیے چلتے سبق کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا السماء انشقت. اذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت. وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق
عن طبق فما لهم لا يؤمنون فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. یہاں پر آپ پر سجدہ واجب ہو چکا ہے تو سجدہ بھی کر لیجیے گا. تو آئیے چلتے ہیں ایک دفعہ ہم فلو کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. صدق اللہ العظیم. آج کا ہمارا سبق ختم ہوتا ہے یہیں پر. انشاءاللہ نئی ویڈیو میں نئے چیپٹر کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک آپ اسی کو پریکٹس کریں اور الفاظ میں تلفظ میں مخارج میں کوئی تھوڑی بہت غلطی ہے تو اس کو بہتر کرنے کی کوشش کریں. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کی اجازت.
اللہ حافظ.